الاغلبية ديال الاخوان كيقول لك واش هذا العبار اللي كنلقاه هنا واش fini ولا نخدم عليه ال coffrage. هذا العبار راه fini، يعني من فوق الزليج لتحت ال dalle. ملي كنكون كنخدم ال coffrage كنزيد على هذا واحد 7 سنتيم ولا 8 سنتيم ديال الفورمة والزليج. هذه من جهة. من جهة ثانية هنا محدد ليا ال dalle فيها 20 سنتيم، مثلا هنا عطيني هو 82 خاوية، يعني 82 fini و20 ديال ال dalle هي 3 متر. بعض المرات كيكون عندنا في ال dalle اكثر من 20، ملي كيكون الكروات كبار ولا les charges بزاف كيضطر ال bureau d'études يعطينا الوردي ديال 25 ولا الوردي ديال 20. فهنا كتولي عندنا ال dalle فيها اما الا كان الوردي ديال 25 و5 ديال البيطون هي 30، ولا الوردي ديال 20 و5 ديال البيطون هي 25، يعني كتولي ال dalle فيها اكثر من 20. هنا هاد 82 كنخدموها على الوردي اللي طايح، مثلا عندنا الوردي ديال 25 و5 ديال ال dalle هي 30، كنخدمو هذاك ال carreau اللي فيه الوردي ديال 25 كنخدمو على 82، يعني بمعنى ان الكاروات الاخرين اللي فيهم مثلا 20 ولا 15 غادي يكونوا طالعين على 82. مثلا الا كانت ال dalle فيها الوردي ديال 25 والوردي ديال 20 والوردي ديال 15، ف 82 غتكون في ال carreau اللي فيه 25، ال carreau اللي فيه 20 غتكون فيه 2.85 خاوي، ال carreau اللي فيه 15 غتكون فيه 2.90 خاوي.